الاسبوع التاسع في الخرطوم فاز، في الاسبوع العاشر فاز خارج ارضه في كادوغلي، في الاسبوع الحادي عشر تعادل في الخرطوم، في الاسبوع الثاني عشر خسر بالخرطوم، كانت هي الخساره الاولى له امام الاهلي عبره، في الاسبوع الثالث عشر في ود مدني فاز. ولو لاحظنا انه فريق الخرطوم لعب اكثر مبارياته كانت هنا داخل الخرطوم، معناته سيلعب خارج الارض كثيرا في جوله الاياب. مباريات داخل وخارج الارض بالنسبه لفريق الخرطوم الوطني نتابعها مع المهندس بكري. لعب داخل ارضه 6 مباريات، خارج ارضه 7 مباريات. فاز داخل ارضه يعني خارج ارضه ايضا فيها مباريات في الخرطوم، عشان ما نقول بعدين لعب خارج ارضه اكثر. في المباريات السبعه فيها مباريات في الخرطوم، لكن هي ما كانت مبارياته هو. فاز داخل ارضه 3 وخارج ارضه 4، تعادل مرتين داخل ارضه وخسر وتعادل 3 مرات خارج ارضه، خسر مره واحده داخل ارضه ولم يخسر خارج الارض بتاتا فريق الخرطوم الوطني. اهدافه داخل الارض 6 وخارج الارض 6، اهداف عليه داخل الارض 4 وخارج الارض 2، صافي اهدافه 6 وعنده 13 مباراه، فاز في 7 تعادل في 5 خسر مره، اهدافه 12 عليه 6 اهداف، صافي اهدافه 6 وعنده 26 نقطه. النقاط داخل ارضه كانت 11 وخارج ارضه كانت 15. نشاهد هدافي فريق الخرطوم الوطني في مسيرته. محمد عبد المنعم عنكبه احرز 3 اهداف يقف على راس القائمه. نصر الدين جوجو هدفين، اوتو مالا هدفين، صلاح الامير قائد الفريق هدف، نادر خليفه هدف، محمد حسن الطيب هدف، صلاح الجزولي هدف احرزه في شباك الهلال، بله جابر احرز هدف فريق الخرطوم الوطني في شباك مرماه المريخ عنده 12 هدف. هذا عن فريق الخرطوم الوطني. الفريق الثالث هو فريق الهلال الذي جاء ثالثا ب 24 نقطة. نشاهد ترتيب الفريق أو مسار الفريق. في الأسبوع الأول كان في المركز الثالث، في الأسبوع الثاني قفز للمركز الثاني، ثم حافظ على المركز الأول من الأسبوع الثالث حتى الأسبوع الخامس، لكنه تراجع في الأسبوع السادس للمركز الثاني. في الأسبوع السابع والثامن عاد للمركز الأول، ثم تراجع للمركز الثاني في الأسبوعين التاسع والعاشر، وتراجع للمركز الثالث في الأسبوع الحادي عشر، وقفز للمركز الثاني في الأسبوع الثاني عشر، وتراجع بخسارته الأخيرة أمام أهلي شندي إلى المركز الثالث في الأسبوع الثالث عشر. ده عن ترتيبه. نشوف مباريات الهلال عبر الأسابيع ال13. طيب الأسبوع الأول كان في الفاشر، حقق الفوز 2-1 على مريخ الفاشر. في الأسبوع الثاني والثالث والرابع كانت في الخرطوم. في الأسبوع الثاني والثالث حقق الفوز. في الأسبوع الرابع تعادل أمام المريخ. في الأسبوع الخامس في مدني تعادل أمام الاتحاد. في الأسبوع السادس في الخرطوم تعادل أمام هلال كادوغلي. في الأسبوع السابع في الخرطوم حقق الفوز، ثم عاد للتعادلات في الأسبوع الثامن والتاسع، الثامن في الخرطوم والتاسع في عبرة. في الأسبوع العاشر في الخرطوم حقق الفوز. في الأسبوع الحادي عشر تعادل في الخرطوم. في الأسبوع الثاني عشر حقق الفوز في الخرطوم. وفي الأسبوع الثالث عشر نال أول هزيمة له في شندي. مباريات داخل وخارج الأرض بالنسبة لفريق الهلال نتابعها أيضا الآن. لعب داخل أرضه 7 مباريات وخارج أرضه 6 مباريات. فاز داخل أرضه 4 مباريات في 4 مباريات، وخسر خارج أرضه مباريتين. تعادل داخل أرضه 3 مرات وخارج أرضه 3 مرات، 6 تعادلات. لم يخسر داخل أرضه، خسر خارج أرضه أمام الأهلي شندي. أهداف أحرزها 13 داخل الأرض و9 خارج الأرض، 22 هدف. أهداف عليه 3 داخل الأرض و6 خارج الأرض، صافي أهدافه 13 من مجموع 13 مباراة. فاز في 6 وتعادل في 6 وخسر مرة واحدة. 22 هدف أحرزها، 9 أهداف ورجة مرماه وصافي أهدافه 13، عنده 24 نقطة. نقاطه داخل الأرض 15 وخارج الأرض 9 نقاط. قائمة الهدافين يقف على رأسها طبعا مهاجم الهلال تراوري اللي أحرز 9 أهداف، ويقف أيضا على رأس قائمة هدافي الفريق. تراوري 9 أهداف، مدثر كاريك أحرز 3 أهداف، نزار حامد أحرز هدفين، إيكانجا أحرز هدفين، مهند الطاهر هدفين، محمد أحمد بيشا أحرز هدف، سيف مساوي أحرز هدف، عبد جابر أحرز هدف، إبراهيم ساني أحرز هدف. دي ال 22 هدف اللي أحرزها فريق الهلال. هذا عن ثالث ترتيب لقاء جولة الذهاب. الرابع هو فريق الأهلي شندي، نتابعه الآن ومسار الأهلي شندي. في الأسبوع الأول كان في المركز الثاني، ثم تراجع للمركز الخامس في الأسبوعين الثاني والثالث، وعاد للمركز الرابع في الأسبوع الرابع، ثم إلى المركز الثالث في الأسبوع الخامس، ثم نال الصدارة لمرة وحيدة في الأسبوع السادس، وتراجع المركز الثالث في الأسبوع السابع. في الأسبوع الثامن تراجع المركز الرابع، وحصل التراجع في المركز الثامن والتاسع في المركز الخامس. عاد إلى المركز الرابع في الأسبوع الحادي عشر، وحافظ عليه في الأسبوع الثاني عشر والأسبوع الثالث عشر. نتابع مباريات الأهلي شندي عبر الأسابيع.
في الأسبوع الأول في الخرطوم حقق الفوز على النسور، ثم في الأسبوع الثاني في شندي خسر أمام هلال كادوغلي، في الأسبوع الثالث في شندي تعادل، في الأسبوع الرابع في عطبرة فاز، في الأسبوع الخامس في الخرطوم فاز، في الأسبوع السادس في شندي فاز، في الأسبوع السابع في الخرطوم تعادل، في الأسبوع الثامن في شندي حقق الفوز، في الأسبوع التاسع في شندي تعادل، في الأسبوع العاشر في شندي خسر، في الأسبوع الحادي عشر في ود مدني تعادل. طبعا مباراة الأسبوع العاشر في شندي هي كانت في الخرطوم أمام الاتحاد ود مدني، هي مباراة أهلي شندي لكن كانت في الخرطوم. في الأسبوع الحادي عشر تعادل في ود مدني، في الأسبوع الثاني عشر في الفاشر تعادل، وفي الأسبوع الأخير حقق الفوز على الهلال في شندي. مباريات داخل وخارج الارض بالنسبه لفريق الاهلي شندي نتابعها مع الباش مهندس بكري. اهلي شندي لعب داخل ارضه 7 مباريات وخارج ارضه 6 مباريات، فاز داخل ارضه 3 مرات وخارج ارضه 3 مرات، تعادل داخل ارضه مرتين وخارج ارضه 3 مرات، خسر داخل ارضه مرتين، الخساره كانت مرتين داخل ارضه ولم يخسر خارج الارض. احرز 8 اهداف داخل ارضه و7 اهداف خارج ارضه، ولجت مرماه 6 اهداف داخل ارضه وخارج ارضه هدف. عنده مشكله داخل ارضه فريق الاهلي شندي. المجموع 13 مباراه، حقق الفوز في 6 مباريات، تعادل في 5 مباريات، خسر مرتين، احرز 15 هدف، ولجت شباكه 7 اهداف، صافي اهدافه 8 23 نقطه، داخل ارضه حقق 11 نقطه وخارج ارضه 12 نقطه، حقق الفوز خارج ارضه او نقاطه خارج ارضه كانت هي الاكثر. شكرا الباش مهندس بكري. الاسبوع المقبل ان شاء الله سنتناول 4 إلى 5 فرق، لكن قبل ذلك نتابع هدافي فريق الاهلي شندي. اسماعيل بابا في على راس القائمه ب5 اهداف، باسير بامبا احرز 3 اهداف، نادر الطيب 3 اهداف، المدافع محمد سيلا احرز هدف، فريد محمد نجيب احرز هدف، مدثر العالمين هدف، وموسى الامين احرز هدف بعد ان منحوا الفاتح النقر فرصه ليلعب امام الهلال واحرز هدف، ومجموع اهدافه 15 هدف. بذا نكون قد وصلنا لختام الاحصائيات اليوم. الاسبوع المقبل ان شاء الله سنتناول من 4 إلى 5 فرق اخرى، ثم نواصل ان شاء الله مستقبلا في الاحصائيات. نحن بدورنا نشكر الباشمهندس بكري، والشكر موصول للاخ خالد علي محمد بابكر، خالد شيبه العايد عضو منتدى الكره السودانيه اللي اسهم معنا في هذه الاحصائيات. فاصل ثم الى الفقره التاليه. برنامج برعاية